ميسي حسام يقدم أسعار الدواجن اليوم الأحد 30/7/2023 في مصر، جملة وقطاعي. زلزال يضرب أسعار الفراخ، ارتفاع أسعار الفراخ البيضة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم أصدقائي المتابعين للقناة. لو لسه بتشوف القناة لأول مرة، فضلا وليس أمرا اعمل لايك للفيديو واعمل اشتراك للقناة عشان يوصلك كل جديد، ولا تنسوا الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، واشتراككم في القناة شرف لنا. أما بالنسبة للأسعار جملة وقطاعي وفي المحلات فهي كالتالي: سعر البط البلدي في المزرعة سجل 95 جنيه، وفي المحلات 105 جنيه للكيلو. سعر البط الفرنساوي في المزرعة سجل 55 جنيه، وفي المحلات 60 جنيه للكيلو. سعر البط المولار في المزرعة سجل 60 جنيه، وفي المحلات 65 جنيه للكيلو. سعر البط المسكوفي في المزرعة سجل 100 جنيه، وفي المحلات 110 جنيه للكيلو. سعر السمان في المزرعة سجل 55 جنيه، وفي المحلات 60 جنيه للجوز. سعر الديك الرومي الأبيض في المزرعة سجل 100 جنيه، وفي المحلات 110. سعر الديك الرومي البلدي الأسمر في المزرعة سجل 110، وفي المحلات 120 جنيه. سعر الفراخ البيضة في المزرعة سجل اليوم 59 جنيه، وسعر التنفيذ 58، وفي المحلات 68 جنيه للكيلو. سعر الفراخ الساسو في المزرعة سجل أعلى سعر 90 جنيه، وأقل سعر 87، وفي المحلات 95 جنيه للكيلو. سعر الأرنب اليوم في المزرعة سجل 80 جنيه، وفي المحلات 85. سعر الفراخ البلدي الحر في المزرعة 95، وفي المحلات 105. والسلام.